شبكة الطلبة القطريين. لحد الحين المؤتمر ماشي بطريقة كثير حلوة، المؤتمر ناقش قضايا كثير مهمة، كثير حساسة، واعتقد ان المؤتمر راح يكون بادرة خير على موضوع الوظائف والتوظيف وعلى كل القضايا اللي تناقشت بشكل عام. والله يعطيكم العافية جميعا.